بسم الله، توكلنا على الله. اخوان، مرحبا بكم. اليوم عندي لكم شقه من افضل الشقق اللي شافت عيني تبارك الله، من ناحية الاصلاح ومن ناحية ال finition، من ناحية تبارك الله الفصاله ديالها اللي كتجي زوينة بزاف. على المدخل الرئيسي ديال الشقه، الباب ديال الشقة هو هذا، بعدا راه كاين الباب sécurité. المدخل الرئيسي ديال الشقة كان هو هذا. هنا كنلقاو تبارك الله ما شاء الله واحد الصالون اللي انيق بزاف، صالون تبارك الله اللي زوين بزاف. الدار الاخوان كتباع بلا فراش، ولكن اللي جا وتفاهم مع الناس في هذا الفراش، حيت الفراش مقيوم عليهم غالي بزاف. كان هذا هو الصالون اللي عنده شرجم كيشوف في البالكون، وهنا غادي نلقاو مطبخ اللي كيجي كبير تبارك الله، فيه بلاصة الثلاجه، بلاصة التريو راه déjà راكب، فران plaque، la hotte. تبارك الله الدار راه بحال ما عمرها تسكنات، هي deuxième main ولكن راه بحال ما عمرها تسكنات. هنا عندك البالكون اللي كيجي كبير واللي غادي نرجعوا نصوروه باذن الله. اخوان، سواء خديتي معاها هاد الفراش، سواء درتي لها فراش اخر، راه الدار زوينة بزاف تبارك الله. عندك فيها deux chambres، فيها 69 متر. voilà، ال chambre الاولى هي هذه تبارك الله. كيف ما قلت لكم الاخوان، الدار راه بحالها ما عمرها تسكنات، هذه deuxième main، ما فيهاش الدعم وفيها واحد الثمن اللي زوين بزاف. هنا غادي نلقاو douche toilette اللي حتى هما كيجيو كبار، وهنا غادي نلقاو البيت ديال الوالدين اللي عنده شرجم اللي حتى هو كبير وفيه بلاكار كيجي من الراس حتى للراس، بلاكار راه كبير. ال chambre الاخوان راه vraiment كبيرة بزاف. كيف ما قلت لكم، الدار الثمن اللي غنقول لكم راه بدون فراش، يعني بلا فراش هذاك الثمن اللي غادي نقول لكم ان شاء الله. واللي جا تفاهم مع الناس يقدروا الا تفاهمتوا يقدروا يبيعوا لك الفراش. كيف ما قلنا 69. واحد الدويره خفيفة على الدار عاوتاني. هنا كاين douche toilette، هنا ال chambre اللي فيها بلاكار تبارك الله، هذا ال couloir اللي كيجي زوين بزاف تبارك الله. وهنا عندك بيت في مدينة الدروه، lotissement النجمه، الثمن ديالها 36 مليون سنتيم. كتاخذ appartement اللي فيها 69 متر، كتجي في الطابق الثاني. هذه حاجة زوينة بزاف، يعني الدار ما عالياش بزاف. l'immeuble فيه 6 ديال الشقق تبارك الله. هاد l'appartement عجبتني بزاف الاخوان. voilà، كيف ما قلت لكم، lotissement النجمه، مدينة الدروه، بالقرب من المطار محمد الخامس. voilà الاخوان، كان معكم كريم العبدي، الرقم ديالي 0707 47 73 01. تهلاو في روسكم.